تمام. بص كده، أنا عندي مروحة مركبة جوه مجرى هوا هنا، وأماكن الدخان مركبة وراها. واللي أقدر أعمله إني أنفخ هوا من خلال المروحة، والمفروض يطلع لنا دخان من الفوهة دي. دلوقتي هوريك تجربة سريعة. مفروض أقدر أوجه الهوا شوية بالقطعة دي من الفوم، يلا نشغلها. تمام. فيا رب تكونوا شفتوا دخان وهو بيتغير اتجاهه بسبب قطعة الفوم دي. بس شوفوا إيه اللي هيحصل لما أستخدم سطح منحني وأقربه من تيار الهواء. مفروض تقدر تشوف الهواء وهو بيتسحب لتحت حوالين الجزء الخارجي من المنحنى، وده بسبب تأثير اسمه تأثير كواندا. طيب، إيه هو تأثير كواندا؟ لما الهواء أو أي مائع تاني يخرج من فوهة بسرعة عالية، هيسحب معاه الجزيئات اللي حواليه، وهو بيتوزع في الهواء الساكن اللي حواليه. لكن لما بنحط سطح قريب من التيار، الهواء اللي بين السطح وبين التيار السريع بيتسحب معه. ده بيعمل منطقة ضغط منخفض بين الهواء السريع والسطح، والهواء الجوي اللي فوقهم بيضغط على التيار وبيخليه يلتصق بالسطح المنحني. فممكن تكون بتسأل نفسك، إزاي هستخدم تأثير كواندا ده عشان أعمل دفع وارفع درون من على الأرض؟ طيب، لو دورتي على تأثير كواندا درون في جوجل هتلاقي نتائج كتير شكلها زي الصحون الطائرة. وفي البداية بيبان كأن فيه مروحة في النص بتنفخ الهواء لتحت على طول عشان ترفع الدرون. بس في الحقيقة مفيش فتحة في نص الدرونز اللي شكلها زي الصحون الطايرة دي. بدل كده، الهواء اللي خارج من المروحة بيتحرك على برة القبة وبيمشي على منحنى السطح الخارجي بسبب تأثير كواندا. دلوقتي الحاجات دي شكلها جامد بصراحة، بس أنا مش شايف أي فايدة كبيرة من إنك تحط قبة شكلها زي الطبق تحت المروحة. يعني ممكن تخلي الهواء اللي خارج من المروحة ينزل لتحت على طول. فبدل ما أستخدم مروحة، أنا عايز أستخدم دفاعة اللي هيخلي الهواء يطلع أفقياً في شكل قرص، وبعدين أستخدم تأثير كواندا علشان الهواء يمشي على منحنى القبة من برا. يلا نطبع شوية دافعات هواء بطباعة ثلاثية الأبعاد. بما إني ما عنديش فكرة إيه نوع دافع الهواء اللي هيكون أنسب كبديل للمروحة، طبعت أنواع كتير مختلفة علشان أختبرهم. بعضهم ما قدروش يتحملوا عدد لفات الموتور، وبعضهم كانوا تقال زيادة على الموتور وما قدرش يشغلهم. وفي الآخر استقريت على التصميم ده لأنه كان قريب نسبياً من مروحة الدرون من ناحية سحب التيار. الخطوة الجاية هي إني أعمل القبة المنحنية اللي هتتركب تحت المروحة عشان توجه الهواء لتحت وتدي رفع. دلوقتي هطبع القبة دي بالطباعة ثلاثية الأبعاد لأنها أسرع وأرخص حل بالنسبة لي في الوقت ده. عشان أخلي الطباعة خفيفة على قد ما أقدر لازم تكون مجوفة من جوه، بس تقريباً مستحيل أطبعها على طابعة ثلاثية الأبعاد عادية من نوع FDM بسبب الجزء المعلق الكبير في النص. وحتى مع وجود مادة داعمة هيكون صعب جداً أطبعها بطبقة رفيعة بالشكل ده. فعشان كده طبعت القبة التجريبية دي على جزئين ووزنها 83 جرام، وكمان خطوط الطبقات جاية عمودية على تدفق الهواء. الموضوع ما كانش مثالي، فخطتي الجاية كانت إني أقطع القبة لشرائح زي الكيكة. بالطريقة دي أقدر أطبع القبة بالطباعة ثلاثية الأبعاد في 8 قطع وأركبهم على وصلة مركزية. ده وفر وزن مش قليل، ومش متأكد إنه ممكن يكون أخف من كده باستخدام تقنية الطباعة الثلاثية الأبعاد. الخطوة الجاية كانت إني أركب الموتور والمروحة على القبة وأشوف فعلاً لو الهواء هيتوجه لتحت بسبب تأثير كواندا.
وبصراحة شكلها مبشر بشكل مفاجئ. بعد كده جهزت منصة اختبار الدفع بموتور ومروحة درون تقليديين علشان أجيب بيانات مقارنة. الإعداد ده أنتج 10.28 نيوتن من الدفع وهو بيستهلك 346 واط. بعد كده بدلت المروحة بالدفاع وركبتها على القبة. ده أنتج 1.84 نيوتن من الدفع وهو بيستهلك 324 واط، وده محبط جدا، بس على الأقل شكله جامد جدا في الحركة البطيئة. يلا نكمل في البناء. تكرار بناء القبة 3 مرات كمان ما كانش ممتع خالص بسبب ريحة غراء الCA، بس على الأقل أنا ما اخترتش أستخدم أنابيب ألياف الكربون الخفيفة للأذرع اللي كانت هتحتاج تقطيع وتعمل غبار. ألياف الكربون. وكمان أنا أعدت استخدام الموتورات من درون شغال عشان أبني الحاجة دي. أول ما ركبت الأذرع في القباب ورتبتهم على شكل الكواد كوبتر اللي كان متصمم عليه، كان شكله عامل زي تشكيل من الفوانيس الصينية أو شوية سلطانيات سلطة، مع تركيب الإلكترونيات وتلحيم الموتورات. كان وقت تركيب الدفاعات ونشوف إذا الحاجة دي هتطير ولا لأ. يلا بينا. أول اختبار لدرون تأثير كواندا. ده نوعا ما اشتغل. هي محتاجة أقصى قوة عشان تقدر تطير، وده مخليني قلقان من إن الموتورات تسخن زيادة. واحدة من الدفاعات مش ثابتة كويس على الموتور، فأنا هروح وأربطها كويس، وكمان هسيب الموتورات تبرد شوية. دي كانت رحلة قصيرة جدا، بس عندي إحساس إنهم هيسخنوا جامد لأني كنت مديها على الآخر علشان أقدر أرفعها من على الأرض. فالدرون بتطير فعلا بس مش كويسة. الوزن الكلي للدرون 890 جرام، وهي قادرة تنتج حوالي 750 جرام قوة دفع بس. يعني هي بس قادرة تحوم داخل تأثير الأرض وهي على أقصى قدرة، وده بيخلي الموتور يسخن بسرعة جدا. بعد كده قررت أجرب تصاميم مختلفة للدفاع ومفيش فايدة، ومن ضمنهم التصميم الغريب ده اللي فعلا خلى الموتور أبرد بس ما زودش الدفع خالص. وبعدين جربت أقلل الوزن إني أطيرها، والبطارية متوصلة بسلك تمديد. وبرضه كانت بتعاني تطلع من تأثير الأرض. فأظن إن الرحلات التجريبية القليلة دي مشيت كويس جدا. ده بيثبت إنك تقدر تستخدم تأثير كواندا عشان تحرف تيار هواء أفقي لتحت بشكل عمودي عشان تنتج قوة رفع ترفع الدرون. بس الطريقة دي غير فعالة جدا. مهما عملت في الحاجة دي ما كنتش بتطلع من تأثير الأرض خالص، حتى من غير وزن. البطارية وكل أنواع تصميمات الدفاعات اللي جربتها، أنا حتى مش عارف كام تصميم دفاعات.
فيه أنواع كتير من الدفاعات ولسه فيه كومة هناك. شفرات بزوايا مختلفة وارتفاعات مختلفة، أقطار مختلفة وعدد شفرات مختلف. مهما عملت مش بيكون عنده قوة دفع كفاية، فأنا شايف إني كآخر محاولة عشان أخلي الحاجة دي تطير، ولسه باستخدام تأثير كواندا بس. هتخلص من الدفاعات دي وهستخدم مراوح درون تقليدية. هحتاج أرفع الموتورات شوية وأحط حاجة زي موجة عشان تلم الهواء من المروحة لبرة، وبعدين إن شاء الله هيفضل يستخدم تأثير كواندا علشان يسحب الهواء لتحت، بس باستخدام طريقة أبسط شوية، أكثر كفاءة. طريقة أكثر كفاءة لإنتاج الدفع. كل الموتورات اتشال اللحام من عليها واتفكت من أماكنها واتثبتت على وصلة مطبوعة بتقنية 3D. ولما ثبت التاني على قواعد الموتور الأصلية اترفعت شوية علشان تسمح لهواء المروحة يطلع من الجنب. وبعد كده كلهم اتلحموا تاني وبقوا جاهزين لتجربة طيران جديدة. يلا بينا، دي آخر محاولة بالمراوح التقليدية. يا سلام، الصوت ناعم قوي. يا سلام، كده الطيران أسهل بكتير. أنا أقول إن ده تأثير أرضي سيء. أنا مشغل نص السرعة بس، فبتطير أحسن بكتير. فهي لسه بتستخدم تأثير كواندا، بس بتطير أحسن بكتير. بتقلع على نص السرعة تقريباً. أوه، أنا مبسوط جداً. أنا مبسوط، بس كمان متضايق إن المراوح بتاعتي ما اشتغلتش كويس. يمكن يبان دلوقتي إنه مجرد درون عادي وعليه شوية حاجات شبه الطماطم كبيرة متعلقة تحته، بس هو فعلاً بيولد قوة رفع بسبب تأثير كواندا. قطر القباب أكبر بكثير من المراوح، وعشان كده الدفع ممكن بس يتحرك حوالين الأسطح المنحنية. في حاجة لاحظتها بعد كذا رحلة، وهي تأثير الأرض القوي على المركبة. الدرون التقليدي بيحس بتأثير الأرض، بس عمري ما طرت بدرون بيطفو على وسادة هواء زي دي. هو يقدر يطير بعيد عن تأثير الأرض، بس بيحتاج طاقة أكتر بكتير، وكمان بيتأثر بالرياح وبيتهز. وأنا بعمل بحث للمشروع ده، قريت في مكان ما إن استخدام تأثير كواندا لتوجيه تدفق هواء الدرون لتحت علشان يولد قوة رفع فعلاً بيزود كفاءة الدرون. وده بعد ما نفذت المشروع ده، بصراحة صعب أصدق. بس النظرية بتقول إن الهواء اللي بيتحرك بسرعة فوق القبة بيكون ضغطه أقل من الهواء اللي بيتحرك أو الهواء الساكن تحت القبة، وده بيرفع الدرون لفوق بنفس الطريقة اللي بيشتغل بيها فرق الضغط فوق وتحت جناح الطيارة. دلوقتي ده ممكن يحصل لو كان عندك نظام دفع فعال جدا، زي ما يكون مصمم بكفاءة عالية جدا. دفاع. وكمان ممكن يكون فيه قباب بأحجام مختلفة. لو زودت قطر القبة هتزود مساحة السطح، وده هيخلي تأثير فرق الضغط أكبر، فهيدفع لفوق أكتر شوية. وكمان بفترض إنك لازم تقارنها بطائرة بدون طيار بنفس الوزن تقريباً، علشان وزن الإباب يبقى مش مؤثر،
لأن لو شلت الإباب دي الطيارة هتبقى أخف بكتير، حتى لو صنعتهم بتقنية التشكيل بالفراغ أو من ألياف الكربون أو حاجة زي كده. الوزن الزايد برضه حيقلل الكفاءة على ما أظن للطائرة بدون طيار. وكمان خصائص الطيران في الرياح الشديدة أو السرعات العالية حتكون كابوس مع الحاجة دي. هي مش أكتر حاجة انسيابية. أنا كنت منبهر جدا بتأثير الأرض اللي الطيارة دي حست بيه في وسادة هواء قوية جدا بتخليها تعوم فوقها. واللي أنا مستغربه بخصوص ده هو إذا كان تدفق الهواء اللي بيجي من فوق القبة مع الدرون التقليدي لما الهواء يوصل للأرض بيتوزع للخارج. بس مع دي أنا بتساءل إذا كان جزء منه بيروح تحت القبة وبيعمل زي ضغط تحتها. أنا مش متأكد بالضبط إزاي إذا كان ده فعلا بيشتغل، بس وسادة الهواء اللي بيطفو عليها بتأثير الأرض قوية جدا. هيكون مثير للاهتمام نشوف لو ممكن نعدل ده ليبقى شبه مركبة هوفركرافت بتأثير الأرض، يعني تأثير كواندا، وتأثير الأرض وهوفركرافت. وكمان نشوف إذا كان ده لسه محتاج جيروسكوبات للتثبيت، لأن الهوفركرافت مش بتحتاج تثبيت نشط، هي بس بتقعد على وسادة هواء فوق الأرض. وبكده يبقى عندنا درون بيستخدم تأثير كواندا في الدفع. بصراحة أنا محبط شوية إن الدفاعات دي ما اشتغلتش أحسن من اللي كنت متوقعه. كنت فعلا نفسي أخلي الحاجة دي تطير بشكل مظبوط وبعدين أقارن الكفاءة بتاعتها بطائرة درون تقليدية. بس في نص المشروع اكتشفت إن مفيش أي طريقة إن الحاجة دي تتقارن أصلا بكفاءة طيارة الدرون التقليدية. الكفاءة سيئة جدا، بس اتعلمت كتير جدا، وأكيد نفسي أستكشف موضوع تأثير الأرض ده أكتر شوية. لو عجبك الفيديو ده هيكون جميل لو تسيب لايك تحت. لو أنت جديد على قناتي وعايز تشوف حاجة تانية مشاريع درون مجنونة يبقى دوس اشتراك تحت. حابب أشكر الداعمين بتوعي على patreon.com، انتوا السبب في إن المشاريع دي بتتحقق، فشكرا جدا على دعمكم وأشوفكم في المشروع الجاي. مع السلامة.